متى حتطلعوا اختكم معكم على القناة؟ مرحبا عيلة زيت and جاج تيوب، واليوم رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا يا جماعة اشتقنا لكم كومات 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 كثير كثير كثير. طبعا يا جماعة احنا صرنا غايبين فترة عن اليوتيوب، لانه صار في ظروف، يعني صار في مدارس وقصص، يعني لانه كان في عندنا كورونا، يعني صرنا غايبين على اليوتيوب 3 اسابيع. فحبينا انه نعملكم هذا الفيديو، عشان احنا وعدناكم بهذا الفيديو. طبعا نزلنا اسئلة على الانستغرام، حتلاقوا صفحتنا على الانستغرام وصفحه الفيسبوك تحت في صندوق الوصف. كلكم روحوا تابعوا هدول الصفحات، صفحاتنا. فيا جماعة طبعا احنا اليوم بدنا نعمل فيديو اسئلة واجوبه على القناة، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وخليكم معنا بالفيديو. Let's go. طبعا قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe، وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم اي فيديو احنا بننزله على القناة، وما تنسوا تعملوا حملة توصيل زيت and جاج ل 500 مشترك. كثير كومات، لانه يا جماعة ضل تقريبا 200 او هيك، 200 100 150 تقريبا. فكل روحوا ابعتوا لكل، لانه رح يصير في مفاجأة انتم مش حتعرفوها بالكم، بتجنن، انتم ان شاء الله رح تحبوها كثير، بس مش حنحكي لكم اياها، بس مش رح نحكي لكم، بس اتصلوا لنا. ويلا خليكم معنا بالفيديو. Let's go. اول سؤال معنا هو من هنا حنبدا من اول شيء. طيب. هيك. كم عمركم؟ كيف وكيف جات لكم فكرة القناة؟ يا رب تجاوبوا على سؤالي. طبعا يا جماعة أنا عمري 10، وأنا عمري 12 سنة، وكمان 3 شهور عيد ميلادي، فبستقبل هدايا، بستقبل الهدايا، بستقبل هدايا. على وكيف كيف جات لكم فكرة القناة؟ فكرة القناة صراحة يعني هيك اجت فجأة، صراحة كنا من قبل أنا ناويين انه نعمل قناة على اليوتيوب، من زمان كنا نحكي لبابا وماما انه نعمل، واجت الفرصة واخيرا اللي نعمل فيها قناة، قناة على اليوتيوب. وبلشنا القناة. وانتم كم وشو طموحكم لما قررتوا تفتحوا قناة؟ أنا طموحنا كان إنه نحن نوصل لعدد كبير من المشتركين عندنا في القناة، وانتم معنا، والحمد لله إنه بدينا نوصل عدد مشتركين كثير كثير، وإن شاء الله لقدام هيك نكبر أكثر وأكثر. طيب كم جاوبنا على هذا السؤال؟ أكثر موقف محرج صار معكم؟ والله يا جماعة صار أكثر من محرج. مرة محرج دخلت على محل تبع جوالات، لا هي اجت مرة بتقول لي بكم هذا الجوال، لا بقولها 5 كيلو ب100. صراحة موقف محرج كثير، يعني أكثر من مرة نوقف في الشارع قدام الناس وكل الناس اطلعوا فينا، هذا إشي محرج على الآخر. طيب بتحبونا أكيد؟ لأن والله بحبكم عرفنا أكيد. طيب وسؤالي باليوتيوب، زي ما قلنا كم عمركم؟ جاوبناه. قولي اسمي فاطمة من العراق، وشو اسم قناتكم؟ قناتنا زي ما قلت لكم زيد and تيوب. اهلا وسهلا في كل العراقيين. شو هوايتكم؟ متابعتكم ياسمين. شو هوايتنا؟ انا هوايتي السباحة. انا هوايتي الرسم والخيل يعني انا رحت على الخيل وبتدرب يعني زمان، واسبح كمان، رحت على التكنيك جيم. انا وزيد اخذنا بنفس الفترة. طيب وين ساكنين انتم؟ احنا من فلسطين، من غزة تحديدا غزة. طيب متى حتطلعوا اختكم معكم على القناة؟ على المليون. كثير بتمنى تردوا على المليون. هلقيت اسمع، هلقيت احنا بنعرفش قديش اختي جاي على بالها انها تطلع على القناة. طبعا بس ان شاء الله حتطلع ان شاء الله. اذا انتم حابين انها تطلع وصلوا القناة لاكثر عدد من المشتركين، يعني اذا مليون بتطلع معنا. صح؟ تضحك. كم عمركم؟ احبكم مرة، برضه جاوبنا هذا السؤال، احبكم مرة واحنا بنحبك كثير. مين اكثر YouTubers بتحبوه؟ انا صوصو. انا عن نفسي انا احنا. قررتوا، برضو جاوبنا هذا السؤال. طيب انتوا رح تطلعوا معاكم واحد من عيلتكم؟ لا. ناويين في هالفترة؟ لا. لا. ناويين ان شاء الله لقدام لما نكبر عدد من لما المشتركين. يعني نصير. ممكن تقولي اسمي مريم من الجزائر. اهلا اهلا وسهلا فيك يا مريم من الجزائر. من الجزائر، واهلا في الجزائر كمان. طيب اعماركم وكم حاليا بتوصلوا، وكيف المدة اللي انا بس بدي اصل للعدد 1000 يا اللي بدكم اياه وبس، موفقين يا رب وربي يسعدكم. يا رب نصل 1000 يا جماعة، معكم. احنا صراحة احنا في الفترة هاي حابين انه نوصل لل1000، وان شاء الله لقدام نوصل للمليون وللنص مليون ولكل الاعداد هاي. شو اسم مدرستكم؟ انا اسمي مدرستي اتلخبطت. اسم مدرستي عائلة المقدسة، صف خامس. وانا مدرسة مصطفى حافظ الانترنت. طيب اكثر لون مفضل واكثر نوع شوكولاتة مفضلة؟ انا لون البرتقالي لانه انتم عارفين. انا السماوي وانا الازرق. وانا اكثر نوع شوكولاتة مفضل. شوكولاتة انا عندي جلاكسي. انا ايش زي نوتيلا. هاتولي بس علب نوتيلا وانا خلص خلص يعني. لا والله مرات كل يوم اصحى من باكل لما اصحى من النوم بروح باكل معلقه نوتيلا، ما شاء الله بحب النوتيلا. طيب اكثر لون مفضل، اكثر نوع جاوبناه. عمركم جاوبناه برضه. وبس هاي الاسئلة اللي حكيناها. طبعا يا جماعة اذا حابين نعملكم جزء ثاني من الاسئلة والاجوبه، وصلوا الفيديو ل 50 like عشان 50 like عشان نعرف. والله والله غير اعمل فيها مقلب. اذا انت عجبكم هذا الفيديو وصلنا ل 50 like، واذا حابين يعني اعملوا 50، مش حابين خلص. وطبعا يا جماعة بس هذا كان فيديو اليوم، لا تنسوا تعملوا like share subscribe وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم اي فيديو على القناة. ما تعملوا حمله، ما تنسوا تعملوا حملة توصيل زيد and ريتاج تيوب لل 500 مشترك عشان حنعملكم مفاجأة وقربنا كتير. وطبعا صلوا على النبي عشان أذن الأذان. وبس bye.